السلام عليكم. أصوات اللغة الإنجليزية Sounds of English عددهم 44 صوت بيدرسهم علم الصوتيات Phonetics. Phonetics is the study of sounds، هو العلم الذي يدرس الأصوات. عندنا 44 صوت بتنقسم إلى consonants و vowels، ساكنة ومتحركة. عدد الساكنة 24، عدد المتحركة 20. إيه الفرق بين الساكن والمتحرك؟ بالنسبة للأصوات الساكنة لما بننطقها أعضاء النطق بتقرب من بعضها، فيا إما بتقفل مسار الهواء تماما بنقول عليه complete obstruction، أو بتقفله جزئيا بنقول عليها partial obstruction. يعني لما بننطق الأصوات الساكنة there is obstruction in the stream of the air، في إعاقة في مسار الهواء. فممكن هذه الإعاقة تكون complete obstruction، إعاقة تامة قبل ما الهواء بيخرج من الفم، زي ما بقول الشفتين اقتربوا من بعض لدرجة انه الهواء وقف تماما وبعدين خرج. او بتكون partial obstruction، بتكون اعاقة جزئية، الاعضاء بتقرب من بعضها وبتسيب فتحة ضيقة يمر منها الهواء، زي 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 وهكذا. اما في حالة الفاولز there is no obstruction in the stream of the air، ما فيش اي اعاقة في مسار الهواء، فبقول اي او وهكذا.